السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قد يقوم الكثير من الناس بتربية القطط والكلاب والخيول وكثيرا من الحيوانات الأليفة، كما تنشأ علاقة صداقة وارتباط شديد بين بعض الأشخاص وحيواناتهم الأليفة، وكل هذا شيء طبيعي. لكن الغريب هو وجود بعض علاقات الصداقة الأكثر غرابة في العالم بين الإنسان والحيوانات المفترسة. فرغم خطورتها وقوتها، تكون هذه الحيوانات صداقات قوية مع البشر، ترتبط بهم ويقتربون منها مثل الأصدقاء الحقيقيين. فمن بعض البشر من صادق الأسود والنمور والضباع، حتى الذئاب والتماسيح تمت بينها وبين البشر صداقات. وهناك من صادق تمساحا وسبح معه ونام بجواره، لدرجة أنه عند موت التمساح لن تصدقوا أن صاحبه أقام له عزاء ثم قام بالغناء رثاء على صديقه. فهي علاقات صداقة غريبة ومجنونة بين الإنسان والحيوانات المفترسة. ومعنا في هذا الفيديو 10 من أغرب وأقوى الصداقات بين البشر والحيوانات المفترسة. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. صداقة الدب القطبي ومارك دوماس. مارك دوماس هو الرجل الوحيد في العالم الذي يمكنه السباحة مع الدب القطبي. مارك وزوجته يعيشون في بيون جيستبرز في كندا، مع دبهم القطبي المسمى آجي، وهو حيوان أليف غير عادي. يبلغ وزنه 400 كيلوغرام. تمكنوا من تدريبه ليكون نجما في الإعلانات التلفزيونية والأفلام الشهيرة، حيث غالبا ما ترى آجي وهي تعبث مع مارك وتعانقه وتعطيه القبلات وتسبح معه. لكن مارك يعتقد أن الأمر يرجع إلى أكثر من مجرد كونك شجاعا حول مثل هذه الحيوانات الكبيرة، التي يحتمل أن تكون خطرة، وأن الأمر يرجع إلى عقود من تكوين صداقة قوية. حيث أوضح أن الدببة القطبية تعيش عادة في البرية حتى حوالي 15 إلى 20 عاما. كما أضاف أن آجي تبلغ من العمر 23 عاما. كما أن حياة آجي هي حياة جيدة حقا، ليس عليها أن تصطاد، حيث يتم إحضار جميع الوجبات إليها، وهو طعام عالي الجودة. فليس هناك اضطرار إلى الخروج على الجليد وقتل شيء ما، فهي لا تفعل ذلك. إنها تستمتع حقا بالذهاب إلى التصوير، وتشعر بالحماس الشديد عندما تذهب إلى مكان ما. كما أننا نذهب بها أيضا للخارج لتمرح وتلعب فوق الثلج. كما أوضح مارك أيضا أن الأمر يتعلق بفهم الحيوان، لأن كل حيوان مختلف تماما، فطباع الحيوانات متغيرة من حيوان لآخر. رقم 9. غيلبرتو شيدن والتمساح بوتشو. بوتشو كان تمساحا أمريكيا اشتهر على مستوى العالم بعلاقته مع غيلبرتو شيدن. اكتشف شيدن وهو صياد ومرشد سياحي وعالم طبيعة من سيكيرس في كوستاريكا تمساحا ذكرا يحتضر في عام 1979 يزن 70 كيلوغراما في ضفاف نهر ريفنتازون، وكان على وشك الموت. اكتشف شيدن أن التمساح أصيب برصاصة في رأسه من خلال عينه اليسرى. كان بوتشو وحيدا وعاجزا، تم إطلاق النار عليه من قبل مزارع ماشية محلي بينما كان يهاجم قطيعا من الأبقار. ثم أخذ شيدن التمساح إلى منزله في قاربه. لمدة 6 أشهر كان شيدن يطعم التمساح الدجاج والأسماك والأدوية. كما قام شيدن بمحاكاة مضغ الطعام بفمه لتشجيع التمساح على الأكل. كما قدم له القبلات والعناق أثناء التحدث إليه ومداعبته، حيث أشار شيدن إلى أن الطعام لم يكن كافيا، فلقد كان التمساح بحاجة إلى حبي لاستعادة إرادة الحياة. بعد تحسن حالة التمساح بوتشو إلى حالته الطبيعية، قام شيدن بإطلاقه في نهر قريب ليعود إلى حياته الطبيعية. في صباح اليوم التالي استيقظ شيدن ليجد أن التمساح قد عاد إلى المنزل وكان نائما في شرفته. فلقد فضل التمساح أن يقضي بقية حياته مع الرجل الذي أنقذ حياته. وكان التمساح بوتشو يأتي إلى شيدن كلما نادى عليه باسمه. فلأكثر من 20 عاما سبح شيدن مع التمساح بوتشو في النهر خارج منزله، وكان يتحدث ويلعب معه ويحتضنه ويداعبه. تم تصوير فيلم وثائقي عن صداقة شيدن وبوتشو بعنوان الرجل الذي يسبح مع التماسيح. قام به المخرج الجنوب أفريقي روبر هوروكس قبل وقت قصير من وفاة بوتشو. تكهن هوروكس في فيلمه الوثائقي بأن جرح الرصاص في رأس بوتشو قد يكون قد أضر بدماغ التمساح، حيث تغير السلوك الغريزي المعتاد للتمساح نتيجة لذلك، مما جعل التمساح ذو عواطف بشرية عندما تم إنقاذه من الموت القريب، مشيرا إلى أمثلة تعرض البشر للهجوم من قبل حيواناتهم الزاحفة حتى بعد 10 سنوات من العلاقات.
مات بوتشو لأسباب طبيعية في المياه في أكتوبر 2011، حيث أقام شيد أول جنازة لحيوان تم فيها حضور بعض أصدقائه، ثم قام شيد بالرثاء على تمساحه وغنى لحيوانه الأليف. رقم 8. كيفن ريتشاردسون وتربية الأسود. كيفن رينيه ريتشاردسون هو ناشط في مجال الحفاظ على الحياة البرية، يعمل مع الأسود الأفريقية والفهود السوداء والضباع المرقطة والضباع المخططة. كما ولد كيفن ريتشاردسون في جوهانسبرغ جنوب أفريقيا، حيث قضى طفولته في حي أورانج جروث. يمتلك كيفن ريتشاردسون ويدير محمية للحيوانات البرية شمال شرق جوهانسبرغ بجنوب إفريقيا. من أكثر الجوانب إثارة للاهتمام في محمية ريتشاردسون علاقته مع أسوده. يشتهر ريتشاردسون بالتفاعل معهم داخل حدود محميته، فعلى عكس محميات أخرى لا يسمح ريتشاردسون لضيوفه بالذهاب في نزهة معه ومع الأسود، لأنه يعلم أنه بينما تتصرف أسوده بشكل جيد إلا أنها لا تزال حيوانات خطرة، كما ستظل الطبيعة البرية موجودة بداخلها. كما أن ريتشاردسون متخصصا بشكل أساسي في الأسود، لكنه تفاعل أيضا مع الضباع والفهود، فلقد نام ريتشاردسون بجانب الأسود وأطعمها وعاش معها، كما عمل أيضا مع الفهود والنمور والضباع، لكنه يفضل الأسود على أي قطة كبيرة أخرى. لقد عرف جميع الأسود التي يعمل معها منذ صغرها. يرفض ريتشاردسون الفكرة التقليدية القائلة بوجوب السيطرة على الأسود، مفضلا تطوير علاقة مع مرور الوقت تقوم على الحب والاحترام. فالأسد ليس ملكية، إنه كائن حساس على حد قوله، لذلك يجب أن تنتبه وتطور صلتك به مثل أي علاقة صداقة عادية. كما تعرض ريتشاردسون بعض الأحيان للخدوش من حيواناته، لكن هذه الأخطار لم تثنيه عن مصادقة الأسود. رقم 7. جانيس هالي والنمرين جاندا وصابر. جانيس هالي هي سيدة تعيش في أورلاندو فلوريدا، تبلغ من العمر 57 عاما. ترعى نمرين بنغاليين أليفين هما جاندا وصابر في الحديقة الخلفية لمنزلها في أورلاندو، كما تعاملهما كحيوانات أليفة عادية عن طريق المداعبة وحتى التقبيل. جاندا هي أنثى برتقالية من البنغال تزن 200 كيلوغراما، بينما صابر هو ذكر بنغالي أبيض يزن 300 كيلوغرام. كل يوم تطعم السيدة هايلي النمور بيدها باللحوم والمأكولات. كما تقول إن صابر لا يستطيع النوم دون أن يرضع إصبعها ويداعبها، حيث استقالت السيدة هايلي من وظيفتها كمساعدة إدارية لقضاء المزيد من الوقت في العمل في الهواء الطلق مع نمريها قبل حوالي 20 عاما. كما أخذت دورة تدريبية عن النمور لكيفية التعامل معها وطرق عيشها. تظهر جانيس هالي مستلقية مع نمرها الأليف جاندا في منزلها في أورلاندو فلوريدا، كما تداعبهم كثيرا وتنام بجوارهم وتضع يدها في فمهم دون أي مشكلة. رقم 6. ديان شنايدر وفخر الأسود. ديان شنايدر هو مؤسس محمية حيوانات مقرها في جنوب إفريقيا. كان شنايدر مصرفيا ومسؤولا ماليا في سويسرا قبل الانتقال إلى جنوب إفريقيا في عام 2017، حيث قام بإنشاء محمية للحياة البرية ومركزا لإعادة التأهيل. يقول عن نفسه: أنا عضو في فخر الأسود وزوجتي ضبع وأنا أب لقردين. يقول: تعلمت من عملي كيفية تقدير الطبيعة والحياة البرية وحبها. يمكن رؤية شنايدر نائما على الأرض مع أسوده كما يفعل كثيرا، فعندما تخدش إحدى الأسود رأسه بمخلبها. فيقول شنايدر: تتواصل الأسود مع بعضها البعض حيث يعتبر نفسه واحدا منهم، فلديهم معارك مستمرة، وهذا هو السبب في أن وجوههم مليئة بالندوب. أما أنا فواحد منهم، لكني لا أستطيع أن أعطيهم أي ندوب، فليس لدي مخالب وليس لدي أسنان حادة، لذا إذا زادوا في الأمر معي فعندئذ يجب أن أظهر لهم بطريقة قوية. كما أوضح أنه بعد أن أصابته إحدى اللبؤات وتسببت في الندبة التي على وجهه، لذلك عليه أن يضربها على مخلبها بقبضته لتعليمها، وقال: هذا لا يؤذيها على الإطلاق. يقول شنايدر إنه لم يستخدم الحبال أو العصي أبدا للسيطرة على أسوده كما يفعل البعض، فشنايدر لديه حب عميق لحيواناته ولا يستخدم أبدا قوة مفرطة غير ضرورية من أي نوع. رقم 5. كودي أنتل. كودي أنتل هو مدرب حيوانات، وهو ابن دوق أنتل مدرب الحيوانات. يعيش في ساوث كارولينا مع عائلته وشقيقته توني التي تطلق على نفسها اسم ملكة الغابة. دوق أنتل والد كودي هو الذي أسس ويدير معهد الأنواع النادرة والمعرضة للانقراض من التايجرز. ظهرت حديقة الحياة البرية في ميرتل بيتش بولاية ساوث كارولينا في سلسلة نتفليكس الشهيرة تايجر كينج. كما ظهر كل من دوق وابنه كودي في العرض.
حيث أصبح كودي مشهورا على وسائل التواصل الاجتماعي كمدرب للحيوانات، من خلال نشر صور ومقاطع فيديو لحيوانات برية من التايجرز والأسود على الإنستغرام، حيث نشأ في حديقة الحياة البرية وتفاعل معها منذ صغره. يقول كودي في مقابلة: لقد كنت محظوظا حقا لأنني نشأت في هذا المكان. فلقد بدأ والدي كل شيء منذ حوالي 35 عاما مع الحيوانات. كان لدي نمورا مثل أخواتي الكبيرات، فلقد كانت مجرد حياة كاملة مليئة بالحيوانات. ومع ذلك تعرض كودي للهجوم بسبب سلوكه مع حيوانات التايجر والأسود. فلطالما كان هدفا لنشطاء الحياة البرية لنوع المنتزه الذي هو عليه. يقول النشطاء إن كودي وعائلته مسؤولون عن معاناة العديد من النمور الحبيسة داخل الحديقة الخاصة بهم. رقم 4. شون إليس صديق الذئاب. شون إليس هو باحث إنجليزي في مجال الحيوانات معروف بعيشه بين الذئاب، حيث يشارك في عدد من المشاريع البحثية في بولندا وفي حديقة لوستون الوطنية في الولايات المتحدة. فلقد عمل مع الذئاب منذ عام 1990، حيث بدأ في مراقبة الحيوانات البرية في سن مبكرة. تعلم استخدام حاسة الشم والعواء ليجد طريقه ليلا عند دراسة الثعالب والذئاب. كما تعلم كيفية مراقبة الذئاب وتمكن من الدخول في مجموعة من الذئاب والعيش بينهم. ثم بدأ يدرك أن الذئاب ذكية ويظهرون الثقة والتوازن داخل الهيكل الاجتماعي. في عام 2005 أمضى شون إليس 18 شهرا في الأسر في منتزه كومب مارتن للحياة البرية مع 3 من صغار الذئاب. قال إليس: لقد أكلت ما يأكلونه، وكان معظمه من الغزلان والأيائل النيئة، مع بعض الفاكهة والتوت، ولم أشعر بالمرض أبدا. فعلى الرغم من أن الطعام غير جذاب بشكل عام، لكن إليس صرح أنه عندما تكون جائعا بدرجة كافية، فحتى لو كانت اللحوم نيئة ستكون لك شهية كبيرة لها. يقول إليس: على الرغم من أن الكثير من الناس يشيرون إلى الذئاب على أنها قتلة متوحشة، إلا أنني عرفتهم وأحبهم كأسرة ولا أخاف منهم، فهم عطوفون جدا. رقم 3. جوي هيني وتمساح الدعم العاطفي. قال جوي هيني الذي يبلغ من العمر 65 عاما في مقاطعة يورك أن التمساح المسمى والي يساعده على التغلب على الاكتئاب. يبلغ طول التمساح 1.5 متر ووزنه 30 كيلوغرام. كما يعيش في غرفة المعيشة الخاصة بصاحبه في مقاطعة يورك، وغالبا ما يريح أنفه على حجره. حيث يقول هيني إن التمساح والي عطوف جدا ويحب العناق. فيقول: نحن نداعب ونتصارع مع بعضنا مثل الأصدقاء. فالتمساح يحب المصارعة وقد يضربني بذيله لأقوم بمداعبته. هيني لديه 5 أطفال و18 حفيدا، وقال إن معظمهم يحبون التمساح والي. تم إنقاذ التمساح والي من خارج أورلاندو عندما كان عمره 14 شهرا. يأكل والي أجنحة الدجاج ويغطس في بركة بلاستيكية سعة 300 جالون. كما حذر هيني من أن والي لا يزال حيوانا بريا يمكن أن يكون عنيفا بعض الأحيان، حيث يزداد سوءا لاحقا، لكنه لا يعتقد أن ذلك سيحدث. حيث قال هيني أنه لم يحاول قط أن يعض أحدا، وأنا أقول للناس أن يحترموه ولا يخافوه، فهو لن يؤذيهم. رقم 2. داميان أسبينال والغوريلا. فاز والد داميان أسبينال بمبلغ ضخم في السباقات، لذلك اشترى حديقة حيوان في كنت في المملكة المتحدة. وهكذا انغمس داميان الصغير في حياة مليئة بالحيوانات البرية. كما يقول أسبينال: كنا نعيش في ساحة إيتون مع نمر ودب من جبال الهيمالايا، حيث اعتاد والدي أن يمشي مع النمور في 3 صباحا حتى لا يراه أحد. كانت الحيوانات تتجول في كل مكان، وكنت أستيقظ في الصباح بجانب الشمبانزي. كنت أتناول إفطاري مع الغوريلا، ثم أشاهد الدب والنمر يلعبان في الحديقة. يقول داميان أسبينال: أتذكر أنني كنت يوما أبكي بكاء شديدا بسبب مشكلة خاصة، لكنني فوجئت بإحدى إناث الغوريلا تكفكف دموعي وتحملني بين ذراعيها، حيث أمضت بقية اليوم في مواساتي ولم تفارقني طوال اليوم، فلم أنسى هذا الشعور أبدا. كما قام أسبينال بتربية غوريلا تسمى كويبي منذ طفولته في حديقة الحيوان الخاصة به في جنوب إنجلترا، ثم عندما وصلت إلى سن 5 أعادها إلى البرية، ثم بعد 5 سنوات عاد لزيارتها بعد أن بلغت من العمر 10 سنوات في محمية في الغابون. لم يكن هناك ما يضمن أن الغوريلا كويبي ستتذكر أسبينال، لكنها بالفعل تذكرته ورحبت به في منطقتها. يقول أسبينال: لقد كانت واحدة من أكثر اللحظات إثارة في حياتي. كما قال: لقد استقبلتني كويبي كأخ مفقود منذ زمن طويل.
لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات، تشجيعا لنا لنستمر في إنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. كابانغ الكلب البطل ورودي بونغل. كابانغ هو كلب ضال حصل عليه رودي بونغل في ديسمبر 2011، حيث حاولت دينا ابنة بونغال البالغة من العمر 9 سنوات، هي وابنة عمها ديانسنغ البالغة من العمر 3 سنوات عبور شارع مزدحم عند قدوم دراجة نارية، ثم قفز الكلب كابانغ على الدراجة النارية لإبعادها، حيث حسب شهود العيان فإن الفتيات لم يشاهدن الدراجة النارية قادمة، فلقد كان من الممكن أن يصبن بجروح خطيرة لولا الكلب كابانغ، حيث أصيب سائق الدراجة النارية والأطفال بجروح طفيفة من الحادث، لكن الكلب كابانغ وقع تحت العجلة الأمامية للدراجة النارية، حيث أصيب بشدة وتحطمت العظام التي كانت تحمل أنفه وفكه العلوي، كما لم يتمكن بونغل من فعل أي شيء لإنقاذه. ثم هرب كابانغ، لكنه عاد للظهور في منزل العائلة بعد حوالي أسبوعين، لكن بونغل رفض الموت الرحيم للكلب كابانغ، الذي لقبته الصحافة الفلبينية كبطل فدائي، حيث واجه كابانغ صعوبة في الأكل بسبب إصابته. ثم في فبراير عام 2012 شاهدت كارين كينغوت، وهي ممرضة من شمال ولاية نيويورك، قصة كابانغ على الإنترنت وقررت المساعدة، حيث نظمت حملة لجمع التبرعات تحت عنوان رعاية كابانغ، لكن لم تنجح الجهود الأولية إلا بمساعدة تحالف رعاية الحيوان، حيث حققوا هدفهم في غضون 4 أسابيع. كما زادت الحملة بشكل كبير من شهرة كابانغ على المستوى الدولي، ثم تم إحضار كابانغ إلى مستشفى بريتشارد البيطري في كاليفورنيا في ديفيس بالولايات المتحدة خلال أكتوبر عام 2012 للخضوع لعملية جراحية متخصصة للفك العلوي، حيث كانت الجراحة ناجحة وتم دفع التكلفة الإجمالية للعلاج والجراحة، حيث بلغت 27,000 دولار أمريكي جمعت من خلال التبرعات في 47 دولة مختلفة. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.